بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له
كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا
رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا
رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.